عطينا واحد النص ديال site web احترافي ديال restaurant ديال المغرب بالنسبة باللغة العربية ديال المغرب، احترافي. نعطي الكلوب المينيو قد الباطش. النتيجة الدراري، النتيجه، او تبارك الله، شي غير هضره هضره ماشي. شوف. السلام عليكم الشباب، اليوم غنشوفوا كيفاش نديروا موقع احترافي ديال ال restaurant باستعمال ال Claude، وغيعاوننا حتى ChatGPT، وهادشي كامل غير بالهضره اللي كيقولوا الناس ما كتشري خضرة، ولكن باستعمال الذكاء الاصطناعي غتولي تشري الخضرة. غنستعملوا حتى Visual Studio Code اللي كيتسمى IDE. كيكونوا بزاف ديال les IDE. IDE شنو هو؟ هي واحد البلاصة فين كتحط الكود ديالك، كيكونوا فيها بزاف ديال المميزات اخرين. مثال ديال ال IDE اللي مشهور هو Visual Studio Code، اللي déjà شرحت كيفاش تانستاليه من ال zéro حتى تانستاليه في PC ديالك. نبداو في التطبيق، بلا بلا بلا، ندوزو نيشان نفتحو شي browser. هذا كيتسمى browser الدراري، عقلوا على هاد الكلمات ال techniques باش تولفوهم الدراري. Chrome، Opera، كاين بزاف كيتسموا browser. ندخلو حنايا مثلا ل Google Chrome، غتفتح معايا واحد ChatGPT، تكتب chatgpt.com تفتح. راه وريت كيفاش دير compte، كلشي من الاول حتى الزر تفتح ChatGPT. غتفتحو، غتفتح حتى Claude حتى هو غتفتحو. غنجيو هنايا كيفاش غنديرو لها، كيفاش نصايبو site بالهضره ساهله. غادي نهضروا هنايا مع ChatGPT، نقول عطينا site ديال restaurant، 5 ثواني غتقول لي داكشي، غادي يعطيك هو داك سميت كيتسمى سكريبت، يعطيك داك النص اللي غتعطيه ل Claude، وداك ال Claude غتعطيه داك النص، وهو غادي يعطيك الكود ديال داك ال site web، وهذاك الكود غنشدوه غنديروه في Visual Studio باش نشوفوا النتيجة ديالو. وتقول لي علاش نستعملوا شات، علاش ما نمشيوش نيشان ونهضروا مع Claude وكذا. ChatGPT الدراري واعر في هادشي ديال المقالات وهادشي ديال ال copywriting، هادشي ديال الكتابة واعر بزاف. علاش؟ غتقول لي علاش؟ بكل بساطة حيت هما دربوه على الكتابة، دربوه على المقالة، دربوه على بزاف ديال الكتابة. اما ال Claude دربوه على وديت البرمجة، على وديت علاش كيعطيك كود واعر، كاك علاش كيستعملوه حتى les développeurs بزاف، حيت واعر في الكود وجوه في الكود. كاك علاش كتلقى كل مثلا كل موديل وفاش كيتخصص، مثلا Claude داروا models متخصص في البرمجة، فهمتي، كيعطيك داكشي واعر في البرمجة. كاين بنادم كيستعمل ChatGPT كيعطي داكشي واعر في المقالات، كاين وحدين اخرين كيعطيك عاوتاني حاجة واعرة في الهضرة، كاين اللي كيعطيك في ال videos، فهمتي، كل واحد فاش متخصص. OK، منين فهمتوا هاد ال road map؟ هاد ال road map هي الخطة اللي غنديرو كاملة باش نوصلوا للنتيجة. نبداو على بركة الله، نهضروا مع ChatGPT. كتبركوا على هذا ديال ال audio بحال اللي كاين في الواتساب، راه عندكم واحد البلاصة ديال ال audio تبارك الله كتهضر معاه. نهضروا معاه نقول له عطيني site web restaurant. السلام عليكم ورحمة الله، عطينا واحد النص ديال site web احترافي ديال ال restaurant ديال المغرب بالنسبة باللغة العربية ديال المغرب، يكون احترافي. نعطيه ل Claude باش يعطيني واحد ال site احترافي ديال ال restaurant. صافي تكليكي هنايا الا ساليتي باق ها وحدك. تسناو الدراري يعطينا الجواب. هاي السلام عليكم، عطينا واحد النص ديال ال site احترافي ديال ال restaurant ديال المغرب بالنسبة باللغة العربية ديال المغرب، يكون احترافي. نعطيه ل Claude باش يعطيني واحد ال site احترافي ديال ال restaurant. صافي prompt، عقلوا الدراري، prompt هي بحال قلتي واحد النص كتعطيه لشي واحد باش يعطيك شي نتيجة. مثلا هذا prompt هو نص، ها هو هذا النص هذا كيتسمى prompt، غير هو كيكون بواحد اللغة اللي كتكون احترافية، فهمتي، كتكون واحد اللغة اللي غيفهمها داك البرنامج بطريقة احترافية، حيت ماشي بحال اللي هضرتي معاه بواحد الطريقة اللي معوجة، فهمتي. مثلا شي واحد في ميريكان ماشي بحال اللي هضرتي معاه بواحد الانجليزية ديالو، فهمتي، اللي كيفهمها بحال اللي واحد الانجليزية داخله فيها الكناد مدرجة كذا، ما غادي يفهمك، ما عندكش، يعني خصك تعطيه شي حاجة اللي ديالو، فهمتي، شي حاجة اللي كيفهمها مزيان، تعطيه واحد اللي مصاوب، عطيتيه شي حاجة واعرة مقدم مزيان يعطيك جواب اللي مقاد ناضي. علاش سماو prompt؟ انا غنديروا لكم هاد اللعيبات هادو، تكوبيو هادشي، غتكوبيو هادشي كامل اللي عطاكم، زيد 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 تا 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 حتى لتحت، غديروا بحال هكا copier. ها هي copier الدراري، الا بغيتي ديرها بال keyboard، ال keyboard هو ال clavier، كدير CTRL C، كتبر على copier وتمشي لهنا ودير coller، clic droit، كتبرك على ديك ال souris ديك اليمنية، تكليكي عليها طلع لك هادشي، غدير paste ولا تلقى coller بالفرونسي، غتبرك عليها يعطيك هادشي، غتبرك على هادي ولا entrée، فهمتي، غنبركو على entrée باق، نتسناو يجاوبنا. ها هو غيبدا الخدمة الدراري، ها creating Moroccan restaurant website، ها هو دابا كيكتب restaurant website. علاش هو غادي يعطيك هادشي واعر؟ حيت هو déjà عنده بحال قلتي مواقع احترافية ديال ال restaurant، déjà عنده واش كيدير، هو كيبقى يلاصق، فهمتي، كيلاصق ما بين هنا وهنا باش كيعطيك تقريبا نفس داكشي ديال دوك المواقع الاحترافية اللي كانت عنده في البيانات ديالو، فهمتي. حيت دابا الناس راه بزاف اللي عندهم restaurant عندهم مواقع الكترونية، وهذا ال Claude راه عنده في كيسميوها ال data، البيانات ديالو، عنده هاد المعلومات هادو ديال دوك les restaurants دوك les sites. فاش كيدير كيبقى يلصق ما بين هنا وهنا، كيجيب دوك كذا وكيعطيك، فهمتي، داكشي واعر. غنتسناو الدراري يسالي. دابا ال plan هو غادي يخدم، حنا غنجلسو نتفرجو، هو كيتريني، هو كيكذا وكيزيد كيتعلم، حنا كنتكلحو بقاو جالسين نتجمعو، هو يخدم. علاش الدراري ما خصكش تاخذ كوسيلة اللي غتكلخك، تاخذ كوسيلة اللي تسهل عليك، اللي غادي تربحك الوقت، فهمتي؟ وانت تعلم شي حاجة اخرى، تعلم شي حاجة اخرى، تعلم شي لعيبات واعرين، فهمتي؟ خصك تعلم دوك les bases وهادو باش هو بلا ما تبقى تكتب بيديك داكشي اللي كيتعاود، هو غادي يقاد داكشي بزاف. هذا هو صافي. وصل داير les menus، هو كيقاد في المينيو، قاد ال batch menu item categories، طاجين اللحم، طاجين البرقوق، هكاك راك ناضي، راك عاجبنا، سير على الله. كيعجبك تبقى تشوف، فهمتي؟ هاد الخدمة دابا هادي développeur شي خاصك باش ديرها، راه خاصك واحد 3 السيمانات تبقى تكودي وتكودي، وبنادم راه كيغلط، فهمتي؟ كتغلطي في شي فاصلة ولا شي حاجه، خاصك تقلب عليها فين كاينه وكذا، باش CSS طلعوا وكذا. وتخيل شي client يقول لك غير بدل ال couleur، تضرب ديك التماره في الاخر، يقول ما عجبنيش هذا اللون هذا، بدلوا لي. دابا الذكاء الاصطناعي كيسهل عليك، تجي غادي تكتب ليه اخويا بدل لي اللون كذا كذا باللون كذا كذا، غيبدل لك داكشي كامل ودغيا 5 دقائق. انت الا بغيتي مثلا جا عندك شي client شي زبون هكا، ولا انت بغيتي كنتي مثلا développeur وكذا وبغيتي تبدل داك اللون، خصك واحد الوقت بزاف باش تبدل، فهمتيني؟ هذا هو ال plan. ديما الدراري كان شي حاجه، فهمتي، بغيتوها تشرحوا هادي، حطوها في les commentaires، غنقرا ان شاء الله ال messages كاملين ونشوف شنو زعما شنو كتبغيو بزاف ولا شي حاجه، ان شاء الله ندير عليها فيديو تكون الاستفاده. حنا دائما متعلمين، ما تحشمش من اي موضوع، واخا يكون صغير، غيبان لك بالله ما فيه ما يدار. هانتوما الدراري بين لكم النتيجة كيف دايره، وصفات اصيله، ديكور مغربي اصيل. هانتوما الدراري كيفاش طلعها، تشكيله من اشهر الاطباق، اسم كامل كذا كذا، لحظات من دار الاصيل، اكلات مغربيه، شنو كيقولوا الضيوف، شي هاي ما بينش التصاور، تحت التصاور ما بينش. شوف الدراري ال design كي داير ديال لك هاد اللعيبة هادي باش تدخل. المهم شدو حنايا هاد الكود، ها هو هذا باش تشوفوا النتيجة ديالو. هذا ال code HTML هذا اللي غتشدو تكتبو تبركو على هاد copie هذا. نجيو لهنايا تدخلوا Visual Studio Code، غتجيو لهنايا سيدي، غتدخلوا هنايا، غتفتحوا داك ال texte test ديالكم، داك ال folder، داك ال dossier. بحال مثلا هنايا حطيت dossier هنايا سميتو test، ياك؟ غتكريي ولا تحطو فين ما حطيتي. غتجي لهنايا ال file، غتجيب open folder، هو تحل داك ال dossier. انا مثلا حطيته في ال desktop، فين ما حطيتيه سير لعندو، تكليكي عليه، تسيليكتي، غتكريي واحد ال file هنا. نحيدو مثلا هذا delete، موتو راس بين كتاب، تسمي index.html، وراها غتكولي هادي، دير لي paste، دير لي paste الدراري باق، ودير contrôle S، contrôle S كيما درت لكم الدراري، contrôle S keyboard، هاي contrôle S، تكليك contrôle هادي او تزيد عليها S، صافي. تجي لهنا ودير go live. شرحت هادشي الدراري déjà، تيليشارجيت l'application ولا تيليشارجي، دير go live باش تشوف النتيجه. سول القناة يوتيوب تلقاو كيفاش. نحيدو هادشي. ها هما الدراري كيفاش داير هادشي، هانتوما النتيجة الدراري، النتيجه، او تبارك الله. هادشي غير هضره هضره ما تشريخ. شوف شوف، او تبارك الله، بواحد ال forme داكشي متناسق، واعر هادشي اصاحبي. هادي شحال تبارك، شحال خصك باش تخدم عليها؟ راه الفلوس هنايا الدراري باش تخدم هادي، راه تخدمها بفلوس وبلا map بكلشي. ها حنايا القائمه، معروض الصور، اراء الزوار، اتصل بينا، احجز طاولتك. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الاطباق الرئيسيه، هانتم الحلويات، عندك المشروبات. اكتشف قائمة. انتم كما شفتوا الدراري قدامكم من الاول حتى الاخر، site web غير بالهضره. تبارك الله عليكم، هادشي اللي كاين، ما نطولوش، نعطيو اللاصق وصافي. هادشي اللي كاين. كان شي حاجة بغيتوها commentaire، دعم الدراري، دعموا المحتوى المزيان باش بنادم يتشجع يدير المحتوى المزيان. وهادشي اللي كاين، abonner في la chaîne، commentaire، والله يسر امور كل واحد. السلام عليكم.